سلام البنات. اليوم رانا رايحين نديرو ان غاتو سون كويسون. اذا لهذا نسحقو كاكاو نيسلي 250 غرام de noix de coco 125 grammes de chocolat 125 grammes de chocolat blanc zeste de citron غير une pincée de zeste de citron. هذه pour les dômes de chocolat. Pour la ganache, donc, نسحقو 125 grammes de chocolat, 75 grammes de crème chantilly ou 20 grammes de beurre. ونبدو. إذن le chocolat ندوبوه au bain-marie. Mais باش نبدو ندوبو هاد الشوكولا غادي نقلعو غير شوية كيما هكا. On va la laisser ici. ما نديروهاش تذوب وهذا ندوه يذوب على النار. إذا هنا رانا ندوبو في الشوكولا. ها هي لا او بان ماري هاي دابت. دروك نقلعوها باش نزيدو فيها الشوكولا اللي وخرناها. إذا هذه هي الشوكولا اللي وخرناها نديروها فيها مادامها حامية ونبقو نحركو فيها. نحركوها كيما هاك حتى تذوب. علاش نديرو كيما هكا؟ باش من بعد هادوك لي كوك دو شوكولا تاعنا يشدو مليح ويقعدوا لنا فريمون يجو دو تري بون كاليتي. فوالا دونك ها هي. اذا هاي الشوكولا تاعي بعد ما دابت نعمروا بها هاد كيفاش ديروا هاك. تحطوا له الشوكولا تبدو تطلعوه غير بالعقل. ديري هاك بالعقل تزيدي تدي هاك هاك اي سي تو. وهنايا ها هو لا راه كاع فيه الشوكولا. هنايا دروك نديروه يبرد. اذا هنا ندير نوا كوكو تاعي هنايا في لو بول. نديرها فيها ان غون بول. ندير نيسلي هاهو. جو ميلونج ونشوف لا كونسيستونس تاعه كيفاش دايره. الا كان نجم نديره دي بول ولا لا. ها فوالا جو لو ميلونج بيان هكا. الا خاصني نيسلي نزيد. اذا دروك نزيد اون بيتيت كويير دو فاني. هاهي كيما هاك. اوكي دونك هنا اش غادي ندير؟ غادي نقسمه على زوج. ها هو. اذا ندي هاد لا بارتي هادي نديرها هنا نوخرها خاطرش غادي ندير دي بول دو شوكولا يكونوا ان شوكولا. غادي ندير دي بول يكونوا بلون. ها هو ما هاك. دونك هنا نزيد كاكاو تزيدي غير بشويه غير بالعقل كيما هاك. دايرين بالكولا هكا. دونك نزيد شويه كاكاو غير شويه ماشي بزاف. فوالا اي جو ميلونج. هنايا لي بول نتيما تبغي تشوفي كيفاش تبغيهم يكونوا. اسكو تبغيهم يكونوا غير يكون فيهم بوكو د شوكولا ولا يكونوا ان بو كلير. نديروهم دي بول على حساب هاي لا فورم تاع السيليكون اللي عندنا. نقولوا ابوبخي كيما هكا. هم دي بول نحطوهم هاهما لا نوجدوهم كيما هاك. اذا هاي الشوكولا ندوب فيها فوق الغاز. وبان ماري مي تكونوا تذوبوا فيها ما تحبسوش وقعدوا غير تحركوا فيها كيما هكا باش باش تخرج لكم فريمون شابه. اذا ها هو لا راني نزيد فيه داك لو مورسو د شوكولا
ونبقى نحرك فيه. راني مخليته هنايا، شوفوا فوق الطاسه تاع الباماري. دونك نخلطه مليح باش هذاك لو بتي مورسو تاع الشوكولا يذوب. فوالا شوفوا. اذا بعد ما درت الشوكولا بلون دوب او باماري، دروك غادي نكملو النوا كوكو بلون. غادي نديرو فيه شويه تاع زيت دو سيترون. دونك هنايا ان بو زيت دو سيترون، ماشي بزاف، غير هكا دو بانسي. ها هو. et je vais mélanger. ها هو ديجا غير لو فات لي تبدو هكا تخلطو فيه يبقى يعطي اون تري تري بون اودور. اي فوالا. فوالا. وندو دي بول كيما هاك على حساب لو مول تاعنا كيما هكا، ونديرهم هنا في لاسيت نوجدوهم. دونك وجدنا لي دوم دو شوكولا نوار. دروك on va faire la même chose pour les dômes de chocolat blanc. ونديروهم يبردوا. وجدنا لي بول نديروهم في اون بواط، نخلوهم ونوجدو لا غاناش. فاسيل. جوست لا غاناش كي تخدموها ديروها في الفريغو وتخلوها فريمون تبرد بوندون بليزيور اور. اذا ودروك نعاود ندير لا ميم شوز كيما درت قبيله. ندير واحد هنا قدامكم هكا، ها هي الشوكولا، ونطلعها هكا في الجناب. ها هي. هاو ما نديرش هنا ان ترو في الوسط، نخليها كيما هكا مبلعه. ها كيما ها. ها هي لا كريم شانتي تاعنا درناها فوق الغاز. ابان تبدا تغلي نطفو عليها ونديرو فيها الشوكولا. نديروها كاع كيما هاك خطره وحده، ونقعدو نخلطو فيها بالعقل، اي بالعقل. ها هي. نقارعو كلكو سكوند كيما هكا غير شويه تدوب. ها هي شويه نقارعو لها تدوب شويه، ومن بعد نبدو نحركو فيها غير بالعقل. اذا ها هي لا خليناها غير 2 مينوت ولا، ودروك نبدو نخلطو فيها هكا بالعقل حتى كاع هذيك الشوكولا تتخلط مع هذيك لا كريم ليكيد. هاي سهله لا غاناش. شوفوا كيفاش راهي تولي بريونت. شوفوا ها هي. ما تخلوش لا كريم شانتي لا كريم ليكيد هذه ما تخلوهاش تغلي فوق الغاز. ابان تبدا غير تشوفوها باغي تبدا تغلي اقلعوها من الغاز وزيدوا فوقها هاي الشوكولا. هذه دروك من تخدموها كيما هاك تغطوها مليح وديروها في الفريغو تخلوها تبرد حتى كي تبرد موندون كوم 3 زور ولا عاد نجبدوها باش نستعملوها. ها هي دروك نبدو نزيدو هادوك لي مورسو دو بور. ها هما لا كيما هاك. اي فوالا. ها هي لا. شوفوا كيفاش راهي بريونت. شوفوا كيفاش elle est vraiment très très brillante. شوفوا une belle ganache سهله. تبعوا غير لي زيتاب نديروها. ها هي خلاص وجدت. دروك نديرو لها ان فيلم ترانسبارون، نغطوها مليح بان فيلم ترانسبارون وندخلوها الفريغو ونخلوها. اذا ها هي لا بعد ما لا غاناش قعدت 3 زور في الفريغو غادي نقلعها ونديرها هنايا. هاي دروك نفوتوها في هنايا في الباتور ليتران نديروها. فوالا وندربوها. ها هي لا ميم با 3 مينوت. ها هي ميم با 3 مينوت. شوفي كيفاش راهي شابه. ميم با 3 مينوت. ميم با 3 مينوت. شوفي كيفاش راهي. ها هي جات فريمون شابه. هنا غادي دروك نديرها هنايا في اون بوش دوي. ها هي لا خليتها ابوبخي 1 اور. قعدت
1 heure اور فريغو برا في غير هنايا هكا باش تحمى شويه. إذن بعد ما خليت لاكاناش 1 heure برا دفات ومن بعد دربتها، درتها هنايا اون بوش وغادي نعمر كيما هكا لا كريم. هي وندير هنا اون بول. إذن ها هو الجاتو بعد ما وجد. راني هنايا كملت لا ديكوراسيون تاعي. كيفاش درت؟ هنا ندير غير جوست اون غوت دو شوكولا، ندير لا فيرميسيل هنايا او شوكولا، فيرميسيل روج هنايا، دي بتي مورسو دو بيستاش هنايا، فيرميسيل بلون. وهاي راني حليت حبه هنايا باش تشوفوها كيفاش جات فريمون شابه بزاف. هي لا. إذن هذا هو لا غوسيت تاع اليوم. و merci pour tous les gens اللي راهم متبعيني. si vous voulez voir d'autres vidéos هاودوا لتحت دخلوا لاشين تاعي كويزين جينان وتلقوا d'autres recettes ونتلاقوا في une prochaine vidéo إن شاء الله.